عنوان مشروعهم وازن استهلاكك عن سلوك المستهلك. احنا كبزنس وايز كيف بنقدم هذا المفهوم؟ شو هو سلوك المستهلك؟ شو هي العناصر اللي بنطلع عليها؟ وكيف هذه العناصر عم بتأثر على دور المستهلك وعشان يزيد عملية استهلاكه. بداية علم سلوك المستهلك هو علم يختص بالمستهلك بشكل عام. قبل ما يدخل في عملية الانخراط في عملية الشراء خطوات اللي بيلجأ لها أو بيمشي فيها المستهلك في أثناء عملية شراء، وهذه قسموها العلماء في معظم الدراسات لها 5 خطوات. في خطوة دائما احنا بننساها، شو هو شعور بعد ما اشترى؟ أنا مبسوط؟ هل سويت القرار الصحيح ولا لا؟ انك لازم توازن استهلاكك. ليش ما المستهلك من البداية يوصل لعملية رضا كاملة؟ ليش معظم الوقت بصير عندنا شعور بعدم الرضا وهذا بيؤدي للشراء مرة أخرى ومرة أخرى وإلى آخره. الآن الأمور اللي بتأثر على المستهلك وبتخليه يكون في عملية الشراء. ليش بشتري؟ ليش إحنا بنشتري هيك والصينيين بيشتروا هيك؟ ليش اليابانيين بتصرفوا هيك وليش الأمريكان بتصرفوا هيك؟ الإيجابي دائما اختلاف سلوكياتنا لأنه في عندنا اختلاف في المؤثرات الخارجية اللي بتأثر عليه. يس نعم الحين سؤال تفضلي. يعني الحين المرأة قوية أو ضعيفة شو تسوي في الشراء؟ ماشي. هلا شو تسوي بالشراء؟ يعني شو تسوي؟ اولا الشغله دائما السؤال بيكون عندنا مش اكثر او اقل. احنا بدنا نقول انه راح يؤدي لانه في نظرتين مختلفات. اللي عنده ثقه بالنفس اوكي توجهه الشرائي بيختلف عن اللي يجوز انه يكون ضعيف. لاعطيتك مثال، هل راح يشتري اكثر ام اقل؟ بيعتمد على الشخصيه، لكن في معظم الوقت راح توجدي انه اللي عنده نقص في شيء معين بيحاول انه يغطيه بكثره عمليه الشراء. ابدأي دائما بقادة الرأي، لانه اي تغيير في المجتمع بيكون اسهل اذا اخذنا واثرنا على قادة الرأي في المجتمع. تنتمي لمجموعة معينة، هذه المجموعة اللي هي الفئة الدينية اللي انت بتنتمي لها. الجماعات المرجعية بتقدر تلعب دور كبير في عملية التأثير على استهلاكياتنا. دكتور مش بالحلال والحرام، لكن النصيحة لما بتعيشي في مجتمعات متعددة الثقافات اوكي كل فرد او كل جماعة عرقية لها سلوكيات مختلفة عن البقية. فاحنا بنحط دائما عنصر الثقافي على اساس انه لازم نكون بدراسته، لانه اذا انا كمسوق بدي اثر عليهم لازم افهم في محاولة للتأثير على الجماعات العرقية المختلفة بنستخدم اساليب مختلفة. السؤال الاول، ليش احنا بندرس علم سلوك المستهلك؟ ليش اجباري على اي شركة في العالم تدرس سلوك المستهلك؟ ليش كل الشركات الناجحة في العالم بتقوم بدراسة سلوك المستهلك؟ سبب رئيسي، المستهلك هو مصدر المال تبعي، هو اللي بيشتري مني، فلازم افهمه. لاني اذا فهمته كنت قادر اولا بشكل ايجابي، نحكي بالشكل الايجابي، البي رغباته اللي هو بحاجه لها، وهذا احد الاسباب انه نسبه الاستهلاك ارتفعت، لانه اليوم احنا صرنا نفهم شو المستهلك بده، فصرنا نقوم بتلبيته، نعطيه المنتوج اللي بده اياه. من المنظور السلبي اللي انتم بتطلعوا له انه المستهلك واحنا كمسوقين بنحاول من خلال دراسه المستهلك ناثر عليه عشان نزيد من كميات الشراء اللي بيشتريها، بدل ما تشتري قطعه خليك تشتري 5. اذا فهمت عقليتك، شخصيتك، نفسيتك. فهذا هو السبب الرئيسي ليش احنا بندعو الجميع سواء كانوا بزنس او افراد انهم لازم يعرفوا عن سلوك المستهلك. الشركات والمسوقين غير قادرين على انهم يخلقوا حاجه عندك. الحاجه بتنخلق من عندك. احنا بنأثر على مستوى الطلب، بس الحاجه موجوده في داخل كل مستهلك. فهل نقدر نأثر على المستهلك؟ أشوف والمقصود ثقافة الاستهلاكية. نعم. هلا دكتور، إذا أنت لاحظت إنه أحد النقاط اللي كلها بتأثر على المستهلك هي مقدار التعلم، مستوى التعلم اللي موجود عند الأفراد. بمعنى إنه الفرد كل ما زادت ثقافته، علمه، طبعا علمه مش العلم المقصود فيه الجامعات وإلى آخره، علمه في المنتج، علمه في السوق، علمه في الخيارات،
علمه في التأثيرات لهذا المنتج سلوكياته راح تكون مختلفة. فعشان هيك احنا بنقول كل ما زادت ثقافة الفرد الاستهلاكية كل ما زاد في عنا عملية ضبط لسلوكياته. فاحنا بنشجع، انا بشجع دائما الجميع لما بدك تقومي انت بعملية الشراء اسألي، سوي سيرش، اتعلمي اكثر، لانه كل ما زاد علمنا كل ما زاد سلوكياتنا اتزانا. بسم الله. قال تعالى: وكلوا واشربوا ولا تسرفوا. وقال تعالى: ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. أمرنا الله عز وجل بالتوسط في الإنفاق، لا إفراط ولا تفريط. فإياك يا أخي أن تسرف في المطعومات والمشروبات والملبوسات وغير ذلك. وهناك إخوة لك في الله في شتى البقاع يتضورون جوعا، الواحد منهم لا يجد لقمة العيش التي تسد رمقه. أذكر كنت يا أخواني في وجير، منطقة في شرق إفريقيا قاحلة جدا، وأطفال كثر، يوزع على الواحد منهم في اليوم كوب شوربة حتى ينقذ من الموت. وهذا تكلفته حوالي ريال واحد يا أخوان. ريال واحد وقارنها بما نفعله احنا في حياتنا اليومية. أكوام من العيوش والخرفان تكب في الزبالات. من المسؤول عن هؤلاء؟ أنت إذا صرفت المال على الوجه الصحيح وأنفقته بالإضافة على في إنفاقك على نفسك أنفقته على هؤلاء المحتاجين، كم أجرك عند الله؟ من تصدق بعدل تمرة من كسب طيب ولا يقبل الله إلا الطيب فإن الله يقبلها بيمينه ثم يربيها لصاحبه كما يربي أحدكم فلوه حتى تكون مثل الجبل.
بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا إن كثرة الاستهلاك تؤدي إلى الهلاك، وقالوا استهلك حتى هلك. اليوم نشوف مظاهر المبالغة في الاستهلاك في القرن ال21. احنا هنا في وسط مستودع مساحته 750 متر مربع، شركات متخصصة في اليابان تقوم باستلام المنتجات من بيوت الناس اللي صالحة للعمل، ما فيها أي مشكلة، ولكن الناس إما ملت منها أو تبغى تجددها أو تبغى تغير ديكور، فقامت برميها. في الشركات هذه تقوم بأخذها وبعدين بتضبطها تغلفها وتروح تبيعها لفين؟ للفلبين. من ذلك أهم الأشياء الحقيقة أمور العفش، فلكون الكراسي مثلا الكراسي سليمة ما فيها أي مشكلة، جلس عليها كويسة كله ممتاز ما في أي شيء، ولكن ترمى. ليه ترمى؟ لأنه والله يا صاحب البيت مل، طفشت من الكرسي ده، مع أنه هو الكرسي هدفه في النهاية إيش؟ الجلوس. وهذه هي عملية الاستهلاك بدون حاجة. إذا مل الإنسان مال عن الحق، الملل يؤدي إلى الميلان. كل ما تشتهي شيء تروح تشتري، ما في إعمال للعقل، استهلاك. اشتري ما تحتاجه وقلل من شراء ما ترغبه. قاعدة: أي ملابس بشكل عام، جزم أو ملابس، ما استخدمتها لمدة 1.5 سنة غالبا ما حتستخدمها، فهو طاقة وقيمة مهدرة. فكونها تستخدم كويس، أخذنا شيء من البيئة واستخدمناه، لذلك الله سبحانه وتعالى أنعم علينا بهذه الأشياء. وأما بنعمة ربك فحدث. ولكن أن يبقى اللبس 1 سنة 2 3 في خزانة لا يستخدم، ولا حققنا وأما بنعمة ربك فحدث، ولا استثمرنا البيئة وعلقنا الموضوع وأهدرنا. فالاقتراح كل واحد يدخل على خزانة الملابس عنده ويشوف كل الملابس والجزم والكراكيب وألعاب الأطفال وأي أمور في المنزل لم تستخدم منذ سنين، تتجمع وتعطى للجمعيات الخيرية المتخصصة في هذا المجال. ليست دعوة أن الواحد ما يصرف على نفسه، ما يستمتع بما أنزله الله سبحانه وتعالى من نعم، ولكن بوسطية. واحد لا يقتر على نفسه جدا، وكمان لا يبذر ويستهلك ويعيش فقط من أجل الشراء. ونتذكر ونختم الحلقة بمقولة عمر، لأنه فيها يعني الحكمة، خلاصة الموضوع: أو كلما اشتهيت اشتريت. الحديث عن أنا والاستهلاك، أريد فقط تركيز على صورة معينة راح تخرج معنا. راح أعد 10 تعدادات: 1 و2 3 4 5 6 7 8 إلى 10، ثم بعد ذلك أغير الشريحة. فالمطلوب استخراج حرف التي من الصورة القادمة. أنا أبدأ: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. طيب، من أخرج حرف التي؟ 1 2 3 4 5 6. جيد، 7. ما شاء الله، ممتاز جدا في الملاحظة. ها دكتور؟ لا ما طلع يعطيك الصحة والعافية. طيب، خلونا أنا أعطيكم شريحة لكن بصيغة أخرى. لو قلت أن الحرف التي راح يوجد فقط في اللون الأزرق دون النظر لا إلى اللون الأحمر ولا إلى اللون الأخضر. ايوه، عرفتم؟ حصلتوا؟ لماذا هذه الصورة؟ فتح الله عليك. في حياتنا مجموعة من المفاهيم ربما تطلق بهذه الصورة الكبيرة: الاستهلاك. بما أن حديثنا عن الأنا والاستهلاك، نجزء عنوان الورشة إلى جزئين: أنا والاستهلاك. أنا بمعنى الشخصي، معرفة شخصية، والمعنى الاستهلاكي. برأيكم ماذا يعني الإنسان؟ أنا ماذا أعني؟ أنت ماذا تعني بهذا التعريف؟ في تعاملنا مع الأشياء نحن بحاجة إلى علاقة، سواء كان العلاقة الروحية بين العبد وبين ربه، العلاقة المجتمعية بين الإنسان والإنسان، العلاقة مع هذا الكون اللي يحيط به. لكن ماذا يراد لهذا الإنسان؟ ايش رايكم؟ يراد له نقطة مهمة للأسف الشديد بدأت تنتشر حتى بوسائل إعلامنا نحن هنا. يراد به الإمبريالية النفسية. سلطة هذا الإنسان أنه إنسان اقتصادي مستهلك، قيمته ويعني دعنا نقول مكانته في ماذا يلبس، ماذا يركب،
أي المكان الذي يتجه إليه. بهذا أنا أبدأ أقيم الإنسان، وهذا هو التعريف الخطأ لهذا الإنسان. الإنسان ليس جسدا ظاهر، الإنسان مجموعة من المشاعر. أصعب لفظ يمكن تفكيكه لفظ الاستهلاك. لماذا؟ لأنه لفظ متغير متطور، كل زمان له تفسير معين، كل زمان له تركيبة معينة. ربما كان الأكل والشرب في فترة من الفترات هو رمز الاستهلاك الكبير، بعد فترة أصبح الأكل والشرب شيء بسيط جدا أمام الأشياء الأخرى. ولذلك لما جاءوا يعرفون الاستهلاك وجدوا أمامهم مجموعة من هذه الكلمات المعبرة عن الاستهلاك. تجد يتكلم عن الإنفاق، أي شيء تنفقه تستهلكه، هكذا. تكلم عن الشراء يعد هذا استهلاك، تكلم عن الإتلاف يعد استهلاك، تكلم عن الإهلاك، تكلم عن التبذير، الإسراف، الإشباع، الأكل، هذا كله من معاني الاستهلاك. بالتالي احنا من الصعب أن نجعل في دائرة ضيقة. فهنا لما جاء الإسلام على قضية الاستهلاك الفطري، عرف أن الإنسان بفطرته يستهلك، لكن كيف يستهلك؟ جاء الآن في المسألة الثانية هي قضية تسخير الاستهلاك. الله عز وجل مثلا يقول في القرآن: وكلوا واشربوا ولا تسرفوا. أعطاك إمكانية الاستهلاك، لكن أعطاك شيء اسمه قضية تسخير الاستهلاك، كيف تسخر الاستهلاك في مرضات الله سبحانه وتعالى. بعضهم يقول: طيب هل أنا ألبس الأشياء الغالية ولا ألبس الأشياء الرخيصة؟ استهلاك قضية تسخير الاستهلاك. أنا كيف أوجه هذا الإنسان إلى أن يستهلك استهلاك متزن؟ حتى في قضية الصرف، الله عز وجل كان يعاتب الصحابة رضوان الله تعالى عليهم الذين كان الواحد منهم بخيل. ولا تجعل يد مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط. إذا الله سبحانه وتعالى أعطانا ميزان نحن نقوم فيه في حياتنا، بالتالي أعطانا شيء نستطيع أن نسخر فيه الاستهلاك لما يرضي ربنا عز وجل. الأمر الثالث الأخير أن نجعل في قناعتنا، وهذا أمر مهم جدا، أن قضية الاستهلاك وسيلة لغاية. هل ممكن أن نجعل الاستهلاك غاية؟ أنا عندي شيء منتج أريد أن أوصله إلى فئة معينة، هذه الفئة لا يمكن أن أصل إليها بهذه السرعة، فبالتالي أنا بالإعلام بحاجة إلى أمرين رئيسيين، بحاجة إلى السرعة والتكرار. إذا ما عندي سرعة وما عندي تكرار، معناها الإعلان الذي أعلن عنه غير مرغوب فيه، ما يمكن أن يعطي أثرا. طيب ماذا أعمل؟ قالوا تعال قضية الإعلان، استخدم نظرية التأثير على مرحلتين. أنا أريد بنات الجامعة أن ينتشر عندهم لباس معين، سواء كان عن قضية الحذاء أو سوارة معينة أو عباءة معينة. ماذا أقوم بفعله؟ فعل شيء واحد فقط، يسمونها نظرية التأثير على مرحلتين. أتي للأشخاص المشهورين في الجامعة اللي لهم علاقات قوية، أقوم بعملية تسهيل لهم. إيش رأيكم تأخذون المنتج هذا تلبسونه وأعطوني رأيكم؟ أنا هل أقصد هذا الشخص؟ أنا لا أريده هو. أنا ما الذي أريده؟ أريد الجمهور الذي يأتي به هذا الشخص. المشكلة واحدة نتكلم عنها يوميا في حياتنا، ونفس الأسباب والأعذار، ومع ذلك يقول يا أخي ما لقينا حل. أكيد ما راح تلقى حل، والسبب فكرنا بنفس الطريقة التي فكرنا فيها سابقا. وما أتوقع أن المشكلات التي نواجهها في حياتنا إذا فكرنا فيها بنفس الطريقة سنجد لها حل. تتعبون أنفسكم، لكن دائما فكروا خارج الصندوق في قضية الاستهلاك. هل أنا أستطيع أن أقف أمام العادات؟ هل أنا أستطيع أن أقف أمام ثقافة الاستدانة؟ هل أنا أستطيع أن أقف أمام تطور مراحل الترويج التسويقي؟ أسألكم سؤال، أم نحن بحاجة دائما أن نقول يا جماعة نحن مسيرين في هذا المجتمع، والله المجتمع يلبس الشكل فإحنا لازم نقلده، والله المجتمع لبس هذه الطريقة نحن نلبسه تماما، المجتمع تكلم بهذه الكلمة إحنا نقولها معهم. كوني دائما عندك رأي في جميع الأشياء التي نعيشها في حياتنا، لكن قضية نشر هذه الثقافة التي تكون قضية محافظة على موازين الاستهلاك في حياتنا.